هناكل وبعد كده نوقف التصوير. انا انور عليك يا واد عصومه. كوبايتين سكر، كوباية مية، جلوكوز، نص ليمون على الشربات أول ما يغلي. معلقة دقيق سميد، معلقة سكر، كريمة لباني، سنة كتر، ألوان طعام مع التقليب. زبدة سايحة، طبعا احنا سامعين المغرب بيأذن، الله أعلم بقى واصل لكم ولا لأ، بس عادي مبيحتاجلاش الأفكار غير قبل المغرب على طول. نضيف، ننزل بالكريمة بتاعتنا، مش مبروك الخاتم، هي كلمة مبروك يا جدعان. طعم الفستق طلع فيه متأكد حلو. قرمشة تحفة ملهاش حل، خسران اللي مش هيتمرن. صراحة لا تقاوم. كان وقف التصوير. الله ينور عليك يا واد عصومه.